حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. لله تكبير. القرآن آنو. لله تكبير. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. لله تكبير. لله تكبير. القرآن آنو. لله تكبير. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله. وقالوا الحمد لله. وقالوا الحمد لله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده. صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. فنعم أجر العاملين. فنعم أجر العاملين. فنعم أجر العاملين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ
কোরআনের আলো লিল্লাহ তাকবীর وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين فنعم أجر العاملين فنعم أجر العاملين